معاكم النهاردة من بلدي الأم، معاكم من مصر. مشربتش من نيلها، طب جربت تغنيلها. ده انا مصر حبيبتي، ده انا مصر حبيبتي في كفة. رغم ان مصر مشهورة بالآثار الفرعونية والأهرامات، لكن من أكتر الحاجات اللي بحبها في مصر هي الأكل المصري من وجهة نظري بيعتبر الأفضل في العالم من حيث التنوع. أكلات كتير وأطباق مشهورة بيها مصر، وكلها أحلى من بعضها. ودايما الأكل المصري من الحاجات اللي بيحبها جدا الأجانب لما بيزوروا مصر وبيتعلقوا بيها. واو. أكلات كتير زي الكشري المصري والمحشي والملوخية، أكلات ما تلاقيهاش في أي دولة تانية في العالم. ومعاكم هنا يا جماعة في مصر من القاهرة في التجمع الخامس، واحدة كده من المناطق الرايقة هنا. أنا جاي زيارة سريعة لمصر، جاي كده أجرب الأكل المصري في جولة سريعة. أخدكم معايا نجرب الأكل المصري هنا في القاهرة من التجمع الخامس، ونشوف كده الأكل المصري أخباره إيه. ولأني بقالي فترة بعيد عن مصر فقلت اجي ونشوف الدنيا هنا ايه اخبارها واخبار الاكل المصري ايه. خليكم معايا في جولة سريعة هنا في القاهرة، يلا بينا. حاليا يا جماعة أنا في طريقي عشان قصر الكبابجي، عشان نجرب بقى الأكل المصري اللي على أصوله، عشان طبعا معروف مصر يا جماعة بلد الأكل. يعني أكتر حاجة ومن أكتر الحاجات اللي بحبها في مصر، يعني غير بقى في ناس كتير بتيجي عشان الآثار والكلام ده، لكن أنا بالنسبة لي هو الأكل. فهنجرب بقى إن شاء الله واحد من المطاعم المشهورة، ونشوف بقى، لأن دايما بيقول لك الأكل هنا في المطاعم المصرية غير في أي دولة تانية. يعني أي مطعم ليه فرع في دولة تانية الطعم بتاعه مختلف. أنا طبعا عشان بقالي فترة كبيرة مش عايش في مصر، يعتبر بالنسبة لي دلوقتي أنا أجنبي هنا في مصر. فهجرب كده معاكم يا جماعة إن شاء الله. دلوقتي أنا رايح لقصر الكبابجي في التجمع الخامس، وأنا دلوقتي في الطريق، ونجرب الأكل المصري في قصر الكبابجي. ووصلت يا جماعه دلوقتي لقصر الكبابجي، وهدخل دلوقتي عشان نجرب بقى شويه اكل من الاكل المصري بتاعنا، ونشوف كده ايه الدنيا هنا هتبقى عامله ازاي. واحد المفروض ان هو من المطاعم القويه في هنا في القاهره في منطقه التجمع الخامس. وطبعا يا جماعه بينزلوا لنا كده شويه حاجات كده ايه للتسخين، يعني اعتقد دي بتنجان بابا غنوج، ما اعرفش بقى ايه البتاعه التانيه دي. ونجرب كده الحاجات يا جماعه اللي بيدونا كده عيش اللي هو المقطع صغير ده، نجرب بيه دي زي المرتة او الجبنه الحادقه. طبعا دي من الحاجات المشهوره عندنا دايما يعني. ودايما هنا مع تقديم الاكل في قصر الكبابجي دايما بيعملوا الشو بتاع الملوخيه والراجل اللي بيضرب على الدرامز، التقاليد الموجوده دايما هنا في مطعم قصر الكبابجي. جه بقى يا جماعه وصل الاكل. انا طلبت الورق العنب لان بصراحه نفسي من زمان ما اجربه. الورق العنب ده يا جماعه هو مصر. عايز تاكل ورق عنب صح لازم تيجي مصر. ايوه حبيبي. حبيبي قلبي. وطبعا جبت بط يا جماعه برضو، لان انا من عشاق البط والورق العنب. دي برضو من الاكلات المشهوره قوي في مصر. المصريين معروفين بالبط والورق العنب، ده يعني حاجه من الاساسيات في المطبخ المصري. وفي برضو يا جماعه المخاصي المعموله بنفس طريقه الكبده كده بقى بالفلفل الالوان. هجربها انا برضو، ما جربتهاش بصراحه قبل كده في المطاعم المصريه. يعني المخاصي دي كنت ساعات بجيب اعملها في البيت، لكن ما جربتهاش بره قبل كده. وطبعا في الملوخيه المصري اللي مشهور بيها قصر الكبابجي. هنا زي ما انتم بتشوفوا كده بيعملوا دايما شو، ومشهورين جدا بحته او بالطبق الملوخيه، وفي ورقه اللحمه
وفي الرز بالحمام المخلي. دي برضو فكره جديده. يعني انا دايما بنعمل في مصر الحمام بيبقى بيتعمل على بعضه كامل، يتحط في الرز المعمر، لكن هنا ليهم طريقه جديده، حمام مخلي بالرز المعمر. نجرب بقى يا جماعه الاكل ونشوف الدنيا فيها ايه. بصراحة لما جربت المحشي ما كانش في المستوى اللي انا كنت متوقعه، حسيت ان هو عادي جدا. والبط يا جماعه طبعا انا بضرب بقى بايدي عادي، ما فيش، انا ما يفرقش معايا بقى المطعم او مش مطعم، لان انا بستمتع بالاكل كده بايدك كده، تقطع الورك بتاع البطه ونشوف طعمها، لان برضو مش اي حد بيعرف يعمل البط يسويه تسويه حلوه. هنشوف كده الطعم يبقى عامل ازاي. لا حلو، محمرينه اعتقد بالسمنه. بس الملحوظه عندي في الاكل هنا انه معظمه تحس انه اكل بيتي زي اللي الحاجه كده في البيت بتعمله عندك. يعني دي ملحوظه في كذا طبق هنا، ان الاكل تحس انه اكنك في البيت. دي ميزه ما بتبقاش موجوده في كل المطاعم على فكره. برضو من الحاجات الحلوه اللي هنا اللي في معظم المطاعم المصريه بيعملوا بقى العيش، بيبقى في فرن هنا موجود بيعملوه طازه اول باول. دي من الحاجات اللي بقى طالع سخن، دي من الحاجات اللي دايما بحبها برضه في المطاعم المصريه. هجربه بقى بالملوخيه. الملوخيه بقى يا جماعه كده مع البط، بص متعه متعه كده في حته ثانيه. يا جماعه الملوخيه جامده، الملوخيه جامده طبعا، طبيعي يعني من الحاجات الاساسيه اللي عندهم هنا، فطبيعي تبقى جامده. طبعا في ناس كتير بيحبوا في مصر بياكلوها بالعيش، وفي برضو اكيد مع الرز، والرز اللي بشعريه مشهوره جدا بيه. ودايما بنعمل العيش كده بنسموها ودن قطه وبنغمس. لا الملوخيه يعني 10/10، تستمتع بيها بصراحه. نجرب بقى يا جماعه بالرز المعمر بالحمام المخلي. بيتي، انا مش هقول غير ان هو بيتي يعني، برضو عشان بصراحه والدتي الحاجه والدتي قريب كانت لسه عامله لي حمام في البيت، بصراحه اكني باكل من ايدها. الله ينور، وتسلم ايد الحاجه برضه علشان هتتفرج على الفيديو وتشوف الكومنت بتاعي. بس بصراحه اللي هقوله على الحمام بيتي، بس مش هقول حاجه تانية بقى، المصريين فاهمين الموضوع ده. برضو يا جماعه المخاصي المحمره دي او معموله في الطاسه دي لذيذه برضو. بس انا بصراحه اكتر حاجه عجباني الملوخيه والرز فعلا بتاع الرز المعمر بالحمام. الاثنين دول اديهم 10/10 زي الفل بصراحه. ومعاكم هنا يا جماعه من جوه الشقه اللي انا موجود فيها هنا في الكومباوند. هنا كومباوند في التجمع الخامس. انا جوه الغرفه اللي انا فيها، هي شقه دوبلكس فيها غرفتين وحمامين، وفي طبعا الدور اللي فوق في اللي هو القعده اللي موجوده بقى الريسبشن، وفي مطبخ صغير وحمام كمان. بصراحه هنا المكان حلو قوي، وكمان الفيو من الشبابيك ومن الاوض النوم او من الريسبشن شكله جامد وخطير. تعالوا كده شوفوا، افرجكم معايا على المنظر ده كده. الفيو يا جماعه، نفتح كده الشباك ونبص على الفيو ده كده. الفيو يا جماعه ده كده الفيو
من اوضه النوم اللي انا قاعد فيها هنا. انا في الدور السابع. مكان حلو قوي يا جماعه. هنا التجمع بحس ان هو يعني مكان مختلف غير مصر اللي احنا اتعودنا نعيش فيها مثلا في المحافظات التانية او في الاقاليم. التجمع هنا تحس زي ما بيقولوا كده، هنا مشهوره الجمله دي هنا في مصر، اللي هي دي ايجيبت مش مصر. مصر اللي هي بقيت المحافظات، اما ايجيبت بتتقال هنا. المصريين دايما بيقولوها على المناطق الجديده، المناطق اللي فيها رفاهيه عاليه، المناطق اللي فيها مستويات عاليه في البنيه التحتيه والمباني، فيها كومباوندات كتيره، فيها حتى هنا كمان تلاقي في مولات كتير. المنطقه هنا مختلفه يا جماعه. يعني انا اصلا عايش بره مصر بقالي فتره كبيره، واصلا انا مش من سكان القاهره، فبالنسبه لي اكني جاي بلد جديده. يعني الاماكن هنا والمناطق هنا، حتى هنا العقليه بتاعت الناس تحس انها مختلفه شويه. في كده هدوء هنا، الدنيا كده فيها هاديه شويه، يعني مفيش عصبيه، مفيش اللي هي الدوشه الكتيره اللي موجوده في وسط البلد مثلا في القاهره. زي ما شايفين يا جماعه، ده كده المجلس، الجلسه هنا زي ما انتم شايفين. مساحه حتى واسعه، مساحه حلوه، وفي ترابيزه السفره، في كل حاجه شقه متشطبه مفروشه. المكان هنا جميل جدا يا جماعه، والفيو حلو حتى من فوق. هوريكم بقى الفيو والهواء بقى الحلو كده بقى، عشان احنا في الدور السابع. فرجكم معايا. ده كده المنظر والهواء حلو قوي يا جماعه. الله. طبعا هنا في الزاويه هنا زي ما انتم شايفين كده، من المكان هنا اللي ورايا هنا دي كلها الابراج بتاعه الكومباوند موجوده هنا، كلها ابراج كتيره، عدد شقق جبار مهول يا جماعه هنا. ومعاكم دلوقتي يا جماعه رايح اجرب بقى مطعم تاني، مطعم الدهان. ده من المطاعم القديمه اللي بتعمل الاكل المصري اللي موجوده هنا في القاهره، من اقدم المطاعم، بقاله اكتر من حوالي ممكن 130 135 سنه. هنروح دلوقتي نجرب الاكل المصري وننوع كده ونشوف الاكل ايه الاخباره هنا في القاهره من الدهان. فنجان مخلل من زمان وطحينه، ونزل كده يا جماعه نزل حاليا المقبلات اللي بتنزل كده بنسخن بيها قبل الاكل. العيش طبعا اللي بينزل دايما مع الاكل، وبابا غنوج وسلطه خضراء والطحينه والبتنجان المخلل بقى اللي بموت فيه بصراحه. البتنجان المخلل ده من الحاجات اللي بموت فيها دايما. العيش بقى يا جماعه هو سخن كده مع شويه التغاميس دي جامده. الواحد لو سرح ممكن يخلص العيش بالسلطات دي وعارف ياكل. ناخد بقى حته البتنجان في العيش ونغمس بيها الطحينه. روعة يا جماعة، روعة. سخنة ولسه فريش، يبقى طعمها جامد. ونزل الاكل يا جماعه. نجرب بقى المحشي ورق عنب. انا دايما ده مهم بالنسبه لي، من الحاجات المهمه، لان مش اي حد بيعرف يظبطه زي الاكل البيتي. فهنجرب يا جماعه كده الورق عنب. الورق عنب يا جماعه جامد،
يعني زي ما انا كنت متوقع. لانه بيبان من لونه، اللون الغامق ده في الورق عنب بيبقى طعمه جامد. لا الطاجن الكوارع بمحشي ورق العنب يا جماعه جامد. الله الله، ده كده في الصميم. الطبق ده كده من الاخر. نخش بقى نجرب المشويات، نجرب الكفته والطرب. الطرب يا جماعه، شوفوا حته الطرب عامله ازاي. انا طبعا من عشاق الدهنه اصلا، والدهون الضاني واللحمه الضاني. الله. لا جامد يا معلم. لا جامد، لا في فرق. لا الطرب تحفه يا جماعه. ده كده من جوه. طيب نخش بقى نجرب الكفته. طبعا الاطباق اللي نزلت كلها بحب دايما اجرب انوع، ونجرب معظمها طبعا الاكلات المصريه بتاعتنا المشهوره. نزلنا طبعا كفته وكباب وطرب، والطاجن ورق عنب بالكوارع، وفي رز بشعريه وتورلي، وفي شعريه بالمكسرات واللحمه. لا هي المشويات عامه يا جماعه حلوه، يعني المشويات حلوه وباين عليها انها صبحه وفريش، باين عليها. لا حلوه يعني، تاكل وتتمزج هنا بالمشويات بصراحه جامده قوي، مع لغايه دلوقتي ورق العنب والكوارع. طيب نضرب بقى الكباب. حته كباب كده. ده بصراحه يا جماعه بشكل عام الاكل جامد يعني. زي ما انا كنت متوقع بصراحه. هنا لا المطعم هنا بيقدم الاكلات المصريه يا جماعه بتاعتنا المشهوره عندنا في المطبخ المصري، والجوده عاليه والاكل فريش 100 100. انا بصراحه مستمتع بالاكل.